السلام عليكم les clients تاعنا، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. بريوا وسطيفه معكم، جيناكم فيديو جديد، solde جديد. كاين ناس بزاف بزاف ميساجات جاونا، ناس ما لحقتش في ال solde اللي فات، قالوا لنا ديروا لنا solde في العطلة. باينة باللي مانيش راح نخليو لكم في خاطركم ولازم نديروا solde. ماذا بينا نفرحوا الناس كامل، وماذا بينا الناس كامل كامل تفرح. هذاك هو ال plaisir تاعنا، الزوالي يلبس، هذاك هو ال plaisir اللي رانا نحوسوا عليه. رانا عاودنا لكم solde و les prix ما شاء الله. الحانوت رانا عمرناه لكم اليوم كامل. اليوم المحل راهو كان مغلق، عاودنا لكم المحل عمرناه لكم. السلعة اللي راهي متوفرة، كاين اللي في ال solde اللي فات وما كانتش كاينه، راهي ما شاء الله الحانوت راهو plein. غدوه تجيو راكم تلقاو les articles بزاف بزاف، كاين حاجة اللي تلقاوهم جدد، راهو الحانوت plein ما شاء الله. نذكروا بالعنوان تاعنا، دالاس troisième tranche كيما l'arrêt تاع السات. المحل راهو مفتوح غدا الساعة 10 صباحا. وبكر الحوايج اللي راك تشوفهم قادر طول ما تلقاهمش، راكم تعرفوا solde وتعرفوا الحالة اللي تكون في ال solde. تما تشوف فيديو ماذا بك ارواح تجي تلقى l'article اللي يعجبك. وال solde راهم بربي ان شاء الله رانا حنكملوا فيه حتى نهاية العطلة، حتى la fin تاع العطلة ال solde راهو مستمر، وان شاء الله كامل تلاحقوا. سيفو نبداو ان شاء الله. ال live هذا راح نخليه لكم نورجستريوه باه اللي ما لحقش به دوكا والله يتفرج راهو يلقاو m'enregistré. راه نسيفو نبداو لكم بال garçon la fille. روح سيفو، oui نبداو لكم ب les articles اللي راهم كاينين. وراني نوصي ونعاود، اللي يشوف article غدوه عجبو غدوه يجي يلقاه يديه، parce que قادر يومين ثلاثة تجي ما تلقاهش، راك محال تلقاه، parce que كان بالكم بال solde. نبداو ان شاء الله. سيفو هذه ال prix تاعها ولا 150. روح زيدني يا سيفو. عندنا في الموديل هذا في الزاره، هذه بقات حبه الاخرى، دير لهم prix سيفو مليح مليح ليهم. هيا روح، هيا زيدني يا سيفو، زيد زيد زيد. راهم اسعار ما شاء الله، ما تراطوش ما تراطوش ما تراطوش هذو l'occasion. راهو كاين حوايج راهم تاع عيد، كاين حوايج راهم تاع عيد، تقدر تشري وتبدا تخبي للعيد من دوك. روح زيدني يا سيفو. قداه؟ 90,000. زيدني يا سيفو. oui عندنا ال grenouillère في الديزني، حاجة ما شاء الله. qualité qualité ما نضلوش نهضروا عليها خاوتي، راكم تعرفوا ال qualité اللي رانا نخدموها وتعرفوا les produits اللي رانا نجيبو فيهم. رانا نوفروا لكم في السلعة المخيره وبالاسعار اللي ان شاء الله تعجبكم كامل. هذاك هو ال plaisir تاعنا حنا، تاع تولي تلبسوا حاجة ترضيكم وتعجبكم وتطول لكم، هذا هو الصح. زيدني سيفو. انا 90 كيف كيف. روح عندنا في les modèles هادو راه خدمناها وعاودناها وخلاص في ال solde، وزدنا عاودناها وتدخل في ال solde معليش. 130. زيدني عندنا في الموديل هذا 75,000. روح سيفو زيد زيد صاحبي زيد. les prix راهم الارض، نحتاجوكم غدوه غاشي كبير. روح زيدني يا سيفو زيد. هادو تاع 50، هادو 50 في الفيتيرين، ورانا نحكيو toujours على marque، حاجة دافيه ما شاء الله، qualité، راك تلبس ال qualité هنا. 50. زيد 50 هادو سيفو 50,000. يرحي يرحي ارحي راح باطل، ارحي يرحي 50,000. زيد 50,000، 50,000 ولد عمي، 50 50 50 50 كيف كيف 50. زيد هادو في الكيابي. oui نعات لي يا سيفو، هام les marques خاوتي، راك تلبس وليدك يلبس الحطه ما شاء الله. زيدني 50,000. عندنا في الموديلات هادو سيفو كيف كيف 50، رانا في 50. روح ارحي ارحي تاع 80 تاع 90، ارحيهم ب 50 90,000. عندنا في الموديل هادو الصوف خشين بزاف هذا خاوتي، راهو خشين خشين بزاف هذا. عندنا في les sweats هادو capuche 90,000. زيدني اللي عنده اي استفسار والله يخلينا هنا في ال commentaire نجاوبوه، ماشي حتى انت مشكل. 110 في ال Primark ensemble complet هذا كيما راه. زيدني يا سيفو. واش عندنا؟ الريبوك عندنا في الموديلات هادو سيفو، مازال فيه les tailles هذا، ما عندنا فيه les tailles خاوتي هذا 175. زيد عندنا في هذه ال couleur deuxième 175 كيف كيف فيات. ايه عندنا في les modèles هادو، ها دوك نلحقوا لل garçon. عندنا في الريبوك في ال garçon ثاني. هيه المحل راهو مفتوح الساعة 10 صباحا غدوة سيفو حتى الواه 7، حتى ل7. انا خاوتي غدوة راهو يبدا ال solde حتى نهاية العطلة، ما تراطوش l'occasion هذه. ان شاء الله كامل تلحقوا بال solde، وان شاء الله اي article يعجبكم تلقاوه تجيو تلقاوه، ما تطولوش ماشي يومين ثلاثة، راني نوصي ونعاود نكملوا لكم. عندنا في les modèles هادو veste bébé في الاوركسترا، حاجة اصلية ما شاء الله. les gilets عندنا في les modèles هادو قداه سيفو تولي ديزني 170. نعطي يا سيفو شوي qualité، شوفوا خاوتي حاجة ما شاء الله ما شاء الله والله ما شاء الله. على قدا تحلوا على 10 خويا سمير. عندنا في les modèles هادو هذه 110 قدا تولي سيفو 110. روح زيدني خويا زيد. عندنا في les sweats، عندنا في les modèles هادو فيهم les couleurs بزاف ويلبسوا les tailles 100 بركي 100 mille. زيدني يا سيفو، روح زيدني يا سيفو زيد. خاوتي les prix راكم تلقاهم معلقين. انا ما دنقوش على les prix اللي راهو في تيك توك. هذو les prix تسمى اللي رانا نبيعو فيهم، les prix راكم تلقاهم في هادو. ها رانا مداري لكم هنا باه ما تتعبوش طول. زيدني يا سيفو. عندنا في الموديلات هادو 110 صوف، حاجة خشينه وفيها les tailles يا خاوتي. يا راهو اللي نعسو لكم فيه الحوايج كامل راهم فيهم les tailles ان شاء الله. فيها les couleurs فيها. زيدني يا سيفو. voilà 110 كارديغون كيف كيف 110 سيفو، 110 خاوتي، ياي 110. live هذا نخرجوه enregistré، اللي ما لحقش دوكا راه كنت ما تتفرجوا ان شاء الله. مين تتفرج اروح direct، هذه النصيحة اللي نعطيها لكم من عندي برك. 75 الف. زيدني يا سيف. oui بوليرو صوف. 110. في الكيابي يا خاوتي، ها في الكيابي. روح سيفو، قد هذا عندنا؟ 110. 110. هاي زيدني خويا زيد. تاع عيد هذا. كيف كيف إيه. اللي يبدا ي préparer العيد غير ي préparer. ها كيما دوك تجي تلوح على شيميز، تبدا تلوح سروال، خير من تغلى الحالة من بعد ومنا. اللي ي profiter ولا غير ي profiter، c'est l'occasion يعني كيما يقول. والله روح عندنا في les موديلات هذو 60 اي 60 60 ب les couleurs اي في les tailles كبار سيفو. هذوك يلبس حتى ل 18 normalement. وين عندنا في الموديل هذا سيفو قداه؟ 110. 110. زيدني خويا زيد. نروحوا لكم شوي les vestes. عندنا في الموديل هذا ها 170. في 170 فيها les tailles سيفو. فيها. روح هيا زيدني خويا زيد. فيها. زيد. Toujours شوفوا خاوتي la marque راهي تلقاوها عندنا، هذه متهنيين. Surtout les vestes انا ما نلعبوش فيهم طول. كل ما تعودش فيستا اصلية ولا فيستا ب les normes يلبسها وليدك وتدوم له، انا ما نجيبوهاش، والله ما نجيبوها. هذا هو ال plaisir تاعنا، surtout في les vestes والله ما نلعبوا فيهم. وكم تعرفوا ال qualité تاعنا، ماناش اليوم اللي شريتو علينا والله. زيدني يا سيفو. عندنا 45. 245. قعدت فيها couleur واحده؟ لا، فيها deux couleurs. ها روح زيد دوك نفوتك. دوك نعطيكم les couleurs اللي فيها. روح زيدني في الموديل هذا سيفو 150. Imperméable مقطنه لداخل. مقطنه من الداخل خاوتي يا. فيها deux couleurs. روح زيدني. قد هذه سيفو نفسها ال couleur تاع ال deuxième، ها نفسها هاي. زيدني عندنا ثاني في الموديلات هذو. راه هذيك دا تولي سيفو، هذه تلبس حتى 12 سنة 14 سنة هكذاك خاوتي. فيها les tailles، هاي فيها les tailles. قدا تولي يا سيفو هذه؟ 185. 185. عندنا ثاني الموديل هذا ها. تولي 220. 220 ما شاء الله. هذه راهي تمشي لنا والله غير ما شاء الله، هذه ما تراطوهاش ما تراطوهاش. عندنا ثاني في الموديلات هذو جبدناهم لكم 200 الف بركي، 200 mille 200 mille. بس باركه طويله. العنوان دالاس troisième tranche كيما l'arrêt تاع ال sept، l'arrêt تاع ال sept قد قد المحل تاعنا راهو تم. روح سيفو زيدني les vestes، نكملو لكم شوي مع les vestes. راه كاينه سلعه بزاف بزاف، رانا واش نقدروا نعتو لكم نعتو لكم. هذه فخامة بزاف. فخامة فخامة هذه والله غير فخامه، ما بقاتش منها بزاف والناس كامل داتها. اللي راه يديها prix solde بصحته وخلاص، والله بصحته. عندنا في les modèles هذو في الفيتيرينو ثاني قدا ولات سيفو؟ 200 200. زيدني يا خويا زيد. هذه 280. 280. زيد سيفو نكملو شوية في les vestes. عندنا في الموديل هذا 270، هادو 270. ها فيها les tailles، فيها les tailles. عندنا ثاني في ال cuir ما شاء الله. ها هذه فيها les détails تاعها برك والله غير شبعه. انا تفهم باللي veste حاجة صح فخمة فخمة. كيف كيف هذو ال prix؟ 270. 270. 270. عندنا le pull اصلية، ال prix تاعها كان 250. كدا ولا سيفو؟ هما 170. 170. روح زيدني خويا. Garçon. روح نزيد لكم شوية garçon خاوتي. ال doudoune ها 100 غرام. عندنا في 100 غرام في ال doudoune. 150. 150. Deuxième couleur. 150. روح زيد. 220. 220. رانا نعقبوكم خاوتي شوية ليه ليه. شوفوا خاوتي ال qualité باه ما نطولوش عليكم برك. 280. نعطي يا سيفو 280 ما شاء الله. زيدني يا سيفو كل هذه deuxième couleur تاعها 280. زيد خويا زيد. هذه 170. 170. 170. زيد هذه يا خاوتي veste و gilet، هذه راي veste en même temps فيها gilet من الداخل. قداش سيفو تولي؟ هذه 220. 220. زيدني عندنا 100 غرام حاجة في الاصلية. 245. هذه الناس كامل اللي دات منها، الناس كامل واللي داو منها، سامحونا في ال prix اللي راح تشوفوه دوكا وصايي. قدا ولات 245. روح زيدني خويا زيد. هاي deuxième couleur اللي فيها، هذو les couleurs اللي قعدوا فيها. هاي تلبس كيما هذه راهي تلبس normalement حتى 16 سنة ولا هذه فيها les tailles خاوتي يا 6 سنين في les vestes بنات. كاين اختي، كاين في les vestes بنات، كاين في ال garçon راهم كاين ما شاء الله variété كاينه، والحانوت راهو plein، رانا عمرناه اليوم plein. تما راكم تجيو غدوه راح تلقى صوالحك تلقى. سيفو قدا عن كونغورو قداه؟ 170. هذه. زيد زيدني خويا زيد. هذه 150. 150 برك خاوتي، ياي 150 في المارفل سبيدر مان قدا سيفو 150. هي زيدني خويا زيد باركا في الخشين. 300. 300 وراه فيها les tailles خاوتي، تلبس 18 سنه. ها كان 390، بقاو les tailles كبار. روح زيدني سيفو، زيد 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 خويا زيد. كملوا معنا ال live الاخر، راكم راح تشوفوا مازلنا السلعة مازالت نعرضوها، مازالت صح 100 برك، 100 mille. ياي زيد سيفو زيد، نكمل نجيكم شوية ال bébé دوك. سيفو قداه؟ هذه 160. 160. روح زيدني خويا زيد. هذه 100. 100 mille، ياي 100 mille ولد عمي، ياي غدوه ب 100 mille. solde راهو حتى نهاية العطله، حتى نهاية العطله، profitez ال maximum. 40. 40 mille او body couche بيه بسروالو. زيدني خويا روح. هذه 110. 110 فيها les couleurs سيفو، هام les couleurs اللي فيها trois couleurs. نعتي تشوفها سيفو من الداخل حلها. الدفاع خاوتي الدفاع، كيابي ما يلعبش طول. troisième couleur. هذه troisième couleur اللي فيها. زيد عندنا ensemble ريبوك صغار، هذو يلبسوا خاوتي من المزيود وطلع بالك حتى مازال فيهم العام والله. قداه سيفو؟ 175، 175. ها ريبوك هذه trois pièces، هاي تجيبيها body couche تاعها سروالها ريبوك، حاجة ما شاء الله، الفخامة تتكلم. عندنا les modèles هذو 70000. 70. روح 70000، هي فيهم les tailles خاوتي هذو. ها روح زيدني خويا زيد. gilet. gilet بريمارك. 70. 170. زيدني يا سيدي. هذه capuche. كاينه capuche وكاينه sans capuche. فيها les couleurs سيفو مازال هو؟ ها مازالوا les couleurs. يا خيراتك يا ربي، خيراتك يا ربي، ان شاء الله كامل تلاحقوا، profitez ال maximum خاوتي. يا واني نقول ونوصي ونعاود، قادر تجي تقول لي من بعد اني ما لقيتش حاجة في ال live، راكم تعرفوا ال solde هاي باينة راه يكون في غاشي وباينه تما، الحق قد ما تقدر. هذه سيفو كدا ولات؟ 100 220. 220. هاي bébé تلبس منا 6 شهور واطلع. ها زيدني خويا زيد، روح سيفو. حاول هنا. روحوا لكم شوية garçon تريكوات عندنا في les modèles هذا. هذا 100. 100 الف هي في الديزني ريبوك. ريبوك 115. 115. زيد اخويا زيد. هذيك deuxième couleur. قدا سيفو؟ كيف كيف رانا 115، زي 115. تريكو ريبوك 100. 100 الف بركي. في les tailles كبار هذا سيفو؟ فيه لبس كبار. فيه كبار هذا خاوتي، يا même les tailles كبار راكم تلقاوه. 110. 110. deuxième couleur. هذه couleur deuxième اللي فيها quatre couleurs normalement. trois couleurs. trois couleurs. اي زيدني ensemble H&M. 105. ها خاوتي الاشيام، راني قلت لكم les marques هنا ما نلعبوش. 150. هذه couleur تاع ال deuxième. كيف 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 سيفو، روح هاي 150 زي كيما راهم هادو تاع 250، 230، راهم 150. عندنا الريبوك ensemble هذيك 175. ال garçon راهم عندنا فيه trois modèles، هذا deuxième modèle تاعو. هذا يجي sans capuche. هذا sans capuche اه، وهذا troisième couleur. عامل les tailles كبار كيما اللي هذا سيفو اي كبيره. بيجاما عندنا في les modèles هادو في المارفل. زيد. 130، 130 الف. زيد زيد خويا زيد. سيفو هذيك دا ولات في الكاب، هذه مازالتنا شوية منها. روح روح خويا روح. 100 الف. زيدني خويا زيد. 100. هذا ولا 100 في deux couleurs. في les tailles خاوتي كبار كيما هذا راهو ها 11 سنه، 12 سنه، تسمى les tailles كبار راكم تلقاو. كاين شي article راهم فيهم les tailles كبار. عندنا les modèles هذو في النكست. قدا سيفو؟ 90. روح. خشين خشين هذو خاوتي، هذو ثاني قادر للعيد ولا تخبي رايح. هذا مع سروال. ايه مع سروال تفاريها صاي في الكينزو. قدا سيفو؟ 90. كيف كيف 90 الف، 90. هذوم دخلونا جدد، هذوم طرحناهم طول وانا حطيناهم طول بال solde، تما ما بعناهم، ما شوف ما شافهم حتى واحد، بعناهم direct بال prix تاع ال solde. سيفو نطلعوا الفوق ولا ها روح السلل. شوفوا خاوتي السلل راهي شوف كيما هكذا 20000، 20000، ça dépend. كاينين السلل كيما هادو 10000، هذو الربع سلل اللي راهم هنا كامل ب 10000، راهم فيهم هم 6 ب 10000. تريكوات مخلطين، les grenouillères، كاين ال body couche اللي بهاو هادو اللي منا ب 30. السروال راه متوفر كالعاده، راه اشكال وانواع السروال عندنا، راكم تلقاو les modèles تاع العيد والمخيرين وال qualité المخيره. السروال هذا الخطرة ما لعبناش فيه طول، جبنا احسن qualité في السوق جبناها، هذه هي. نطلعوا لكم من الفوق راهي مازالت سلعه. روح سيفوا لي ما نطولوش عليهم. même الطابق الثاني راهو plein، رانا عمرناه maximum، راكم تلقاو كلش ان شاء الله. المحل راهو يحل غدا الساعة 10 صباح. اللي يجي مرحبا به خاوتي. نكملوا لكم سيفو، روح ليه ليه. واش عندنا سيفو؟ روح. les robes هادو تاع الجين. تاع الجين. 110. 110، زيدني. deuxième couleur. deuxième couleur. ما نلعبوش toujours زارا. زيدني سيفو، قداه؟ 3 pièces 120. زيد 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 صاحبي، زيد زيد. 15 ensemble زين. روح زيد خويا، بيجاما. 90. 90 فيها les tailles من 5 حتى ل 10. زيدني، عندنا في les modèles هذو. 130. 130. روح شوية les vestes، هم كاين les vestes ثاني في الطابق الثاني، يا تسمى اللي يجي يطلع الفوق لتحت راك تلقى كلش ان شاء الله. قداه سيفو؟ 220. 220. زيدني خويا، زيدني خويا، زيد. هذه 215. 215. روح زيد خويا. هذا 115. 115. لبس كبيره. في les tailles فيها. 245. هذه ثاني فيها les tailles و les couleurs تاعها اللي نعتناها لكم لتحت. ها هذه ثاني كيما نعتناها لتحت هي. زيدني سيفو، هذه ما نعتناهاش. قداه سيفو هذه تولي؟ هذه تولي 245. 245. روح زيدني، روح لي شوي شوي les pulls هنا سيفو، روح لي خويا. عندنا في les modèles هذو. 50 mille. زيد 50 50. روح زيد واحدة 50. روح روح دوك 50 ça y est بديت. هيا 50 50 50. زيد زيد خويا زيد. 50,000. زيد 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 زيد. 50 لا نحبس. 50. روح روح تحبس، تقول لي سيفو. روح 50 50 50 50 مدام، غدا 50. زيد زيد سيفو، زيد. 50 mille. زيد 50 50 50. عقب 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 صاحبي. style liquette ها. هاي سب les liquettes هذا هي، وفيها les tailles، فيه les tailles وفيه les couleurs وفيه كلش ما شاء الله. زيد هيا روح les grenouillères. 50 ها. قلعت 50. زيد زيد زيد. 50 50,000. 50 mille 50 mille. السلل ب 10 ب 20، كاينين حوايج ب 50. تستمتعوا ان شاء الله تستمتعوا. هذوك فوتناهم سيفو، روح روح فوتناهم. ها عندنا هادو 140، فيها deux couleurs، survêt complet كيما راهي 140. زيد خويا زيد 140. زيد زيد خويا زيد. واش عندنا ثاني سيفو؟ كاين هادو les ensembles تاع ensemble هادو تاع عيد هادو، والله غير هادو affaire هادو، يعني اللي شريت لنا من سروال. ها سروال بيه بتاعو salopette واجدة 150 برك، 150، 150 الف. ها هم les couleurs، فيها كلش. زيد له طرف basket من تحت وانت متهني. روح زيدني خويا زيد. 150. les Cosmos واش عندنا؟ هذا 120. 120. 120. هيا روح اي روح، راح باطل روح. هذا 170. 170، couleur تاعو deuxième 170. زيد سيفو، عندنا حبات من هنا، روح. تاع عيد هذا 90. روح، هذو لا غير تاع عيد، حاجة خفيفه. العيد مو راح يجي بارد مو راح يجي سخون. حنا بدينا نجيبوا القش كيما نقولوا الرباعي على جال العيد، وهذو ندخلوا direct في ال solde. هذو راني قلنا لكم ما طرحناهمش طول، دخلت سلعه جديدة حطيناها direct في ال solde. ما marque دور لك، شفت كي سيفو يا H&M في ال H&M toujours تما la marque هي toujours حاضره، ما نلعبوش. زيدني خويا زيد. هم فيه les tailles وفيه les couleurs، راهم بحر تاع les couleurs كاينين. خلاص نزيدو نعمرو لكم منه، يا خلاص نعمرو لكم منه. سيفو قداه قداه؟ ما درتوش prix، دير له prix تاع، دير له prix 60,000. زين نقص زين. زيد. لا يا 40. يا ها سيفو بالعقل ما تحمش خاوسي، قالها سيفو والله ما خليوها في خاطرو. شتو السلة هذه؟ كاين ثلاث سلات. هاي سله complet. زوج هذه. ها تروح تفليكسي 40 يقول لك 41. ها 40 mille غدوه. ها les pointures كاينين، هذا ثاني 40. ها سيفو ما تقلقش، بالعقل سيفو بالعقل معليش والله غير شوف 40 mille محبة خاطر في خاوتنا، تستاهلوا كل خير. هادو الزوج سلل les baskets كامل اللي راهم هنا 40,000 فرحي، والسلل اللي لتحت ب 10 ب 20,000، راهو كاين الخير. زيد واش نفوتوا لكم ثاني؟ شوفوا خاوتي كاين les sweats les vestes. شوفوا مش حابين نطولوا عليكم في ال live برك، رانا نعثنا لكم شوي شوي واش كاين. المهم راك تجي تلقى بحر تاع les articles، راكم غادي تلقاو كلش كلش ان شاء الله. ها عندنا les chemises ها 60,000، ها لبسوا les tailles كبار 60,000 باطل. ها 60، كاين تاع 110، كاين ثاني les pulls ها ب les tailles كلش. شوفوا خاوتي راهم les tailles متوفرين. المحل راهو يحل غدا الساعة 10 صباحا. عندنا هذو les modèles، هذو تاع عيد، هذو تاع عيد تاع عيد صح صح. 100 برك 100 100 mille. ها هذو les modèles كامل 100 mille 100 mille. عندنا هذو 150. تاع عيد، حوايج تاع عيد ورانا مصولدينهم خاوتي. نقدر في العيد نبيعهم بالسومه اللي نحب، mais محبة خاطر وال clients تاعنا نشتيكم وماذا بينا نفرحوكم كامل كامل، هذاك هو الصح. بيجامه تاع. هادو ثاني عندنا les vestes jean 100 mille، 100 mille. زيدني بيجاما تاع نساء، بيجاما تاع نساء قعدوا لنا حبات. هذوم يلبسوا XL، كاين تلبس M. 130. الديزني هذه خدمنا منها ما شاء الله. نعطي تشوف السيف واش قعدوا فيها couleurs. هذو les couleurs في بيجاما تاع نساء اللي كاين 130 برك، 130، ايه 130، 130. même les cottes هذو اللي يلبسوا كبار، هاهم les couleurs تاعهم. قدا سيفو هذو؟ 60، 60 الف برك باطل. خوتي مرحبا بكم، المحل غدا يحل على 10 تاع الصباح، ال solde راه مستمر حتى نهاية العطله. نذكركم بالعنوان خطره اخرى، دالاس troisième tranche كيما l'arrêt تاع السات. مرحبا بكم خوتي والسلام عليكم ورحمة الله.